السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نخدموا في مايكروسوفت اكسل، اللي هو واحد اللوجيسيال اللي اغلبيه الناس كيعرفوا ليه او كيعرفوه، ولكن فيه دي فونكسيون اللي كيصعب على شي وحدين باش انهم يخدموا بهم. ولكن احنا غادي ان شاء الله نبداو هنايا بديزيني انيسياسيون. غادي نديرو اون باز دو دوني فيها ديزينياسيون بري يونيتير كونتيتي اي مونطون، وغيمكن لنا نشوفوا كيفاش انه نحسبوا المونطون اللي كنديروا لا ميتيبليكاسيون ما بين البري يونيتير اي لا كونتيتي. كيفاش يمكننا نستعملوا لا فونكسيون مين، لا فونكسيون ماكس اي لا فونكسيون موين. هادشي كله هو غادي نحاولوا او ميم طون غادي نخدموا على ان فورمولير اللي غادي نديرو، اللي غادي يمكننا يطعم لينا هاد لا باز دو دوني، وغادي نخدموا داك الفورمولير عن طريق لي ماكرو. على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. غادي ناخدو نوفو فيشي، غادي نديرو لا باز دو دوني ديالنا اللي فيها ديزينياسيون، البري يونيتير، la quantité et le montant. اون فوا كنديروهم كنحاولوا نصايبوا ان طابلو، كنمشيو لانسيرسيون طابلو، كنكليكيو كنكوشيو هادي مون طابلو كومبورت دي زونتيت اللي هما دوك اللي عندنا. كيصايب لنا لو طابلو ديالنا، كنحاولوا اجوستيو لي لي كولون. كنجيو اكوتي كنديرو مونطون مين، مونطون ماكس اي مونطون موين. حتى هو كنديروه على شكل طابلو، كنحاولوا انه يكون عندنا نفس الشكل ديال الباز دوني ديالنا. كنجيو دابا خاصنا باش انه كيفاش يمكننا نعمرو هاد لا باز دوني. اولا غادي نحيدو داك لو فيلتر، غادي نمشيو للدوني وكان ديزاكتيفيو لو فيلتر. كنمشيو للدوزيام فوي، كناخدو لي زانفورماسيون اللي عندنا ديزينياسيون، كنخليو البري يونيتير كنديرو لا كونتيتي، كنديرو من بعد المونطون. كنحاولوا نصايبوا ان بتي فورمولير، كنحاولوا ناخذوا نفس القياسات اللي عندنا باش يكون عندنا داكشي متناسق. كنديروا لا موين ديال 30، كنعزلوا لي لين ديالنا، من بعد كنكليكو بوطون دروا على لونتير ديال لي لين، كنديروا اوتور دو لين، كنديروا 30 كيوليو عندنا قد. من بعد كنجيو كنسونطريوهم سونطري او ميم طون، كناخدوهم اليني ا غوش. من بعد كنحاولوا باش ناخدو لي ديزينياسيون. عندنا جوج تاع الطرق، سواء انه كنكتبوهم بيدينا، او لا كنحاولوا اننا نجيبهم اون اوتر باز دوني. هنا بعدا غادي نكملوا الفورمولير ديالنا، كناخدو نبدلو ميزون فورم ديال لا باز ديالنا، كنحاولوا نخليوه اون نوار. هنايا لي شون فاش بغينا نخدمو كنحاولوا نخدمو بهم يكونوا بحال اونغرا. كنزيدو هنايا وكذلك كنحاولوا نسقو ما بين لي شون. من طوب كنكليكيو على لي شون اللي بغينا نعمرو، كنسيليكسيونيهم، بعد كنكليكيو بوطون دروا، كنمشيو لفورمات سيلول، كنمشيو لبروتيكسيون. هاد هنايا عندنا هاد لا كازا كوشي ديال فيرويي كوشي، حنا غادي نديكوشيوها اي او ميم طون غادي نديرو اوكي. من بعد
هذا علاش باش انه ماشي اشاك فوا فاش نكونوا كنكتبوا شي حاجه دا ديزينياسيون ستيلو فاش كنديروا اونطري كينزل لينا لا سيلول اللي من بعد. حنا فاش اش بغينا نديرو فيها وانه فاش نكليكيو على اونطري غادي ينزل لينا البري يونيتير. كنمشيو كنسيليكسيونيو لو تو وكنمشيو كنكليكيو بوطون دروا كنديرو فورمات سيلول وكنخليو كنلقاوها بانه تبدل الشكل ديالها. ولكن حنا غادي نمشيو لريفيزيون وغنديرو بروتيجي لا فوي وكنسيليكسيونيو في لا بروتيكسيون ديال لا فوي على سيليكسيوني لي سيلول فيرغويي كنديكوشيو و ميم طون كنديرو اوكي. في هذا لو مومون هذا فاش كنكتبوا مثلا ستيلو كيمشينا ديريكتومون مع لي سيلول اللي بغينا. كيبقى هاد لي 4 سيلول اللي اكتيف هما اللي كيبقاو اكتيفي. كنرجعوا لهنايا غادي نرجع اوتي لا سيكوريتي باش يمكن ليا نخدم في لاباج. نديرو لا ميزون فورم ديالنا كنديرو سونطري كنكبرو شويه. المونطون عندنا بري يونيتير مع المونطون كنديرو حيت هما دي مونطون خاصنا نديرو في الماسك اولا في الماسك ديالهم مونيتير. كنمشيو للمونيتير هنايا كنديرو ماد اللي هو ديغام ماروكان اوكي. باش نكتبو هنايا ان بري مثلا 1.2 ولا 1.5 كتكتب لنا 1.5 درهم. هنايا لا كونتيتي ديما كتكون ان شيفر كنخليوها تلكلي. كنسونطريو لو تو اولا كنديروه كنالينيوه فيغ لا droite او لا gauche اولا كنسونطريو. بالاحسن نسونطريو. المهم من بعد ما سونطرينا لي سيلول اللي بغينا نخدمو فيهم كنكتبو مثلا هنايا ستيلو لو بري 1.50 لا كونتيتي مثلا 500. المونطون خاصو يتحسب لنا اوتوماتيكمون كنديرو ايتيغال كنديرو لو بري يونيتير فوا لا سيلول اللي فيها لا كونتيتي اونطري كتخرج لينا المونطون. دابا خاصنا كيفاش يمكن لينا هاد لي زانفورماسيون اللي عندنا حنا في هاد لو طابلو يمشيو لينا لا باز دوني اللي عندنا حنا هنايا اولا هاد الطابلو اللي كاين. كيفاش كنديرو ليها؟ كنمشيو للانسيرسيون كنمشيو للفورم كنختاروا واحد الفورم كنديرو على شكل ان بوطون كنديرو موديفي لو تكست كنديرو اجوتي كنحاولوا انه اجوستيوها كنعطيوها شي شكل يكون مزيان. اجو غا ايطاليك كنطلع نديروها 16. بوي المرحله الجايه كنمشيو المرحله الجايه كنمشيو افيشاج كنديرو ماكرو كنمشيو انغوجيستري اون ماكرو كنسميوها لو نو دو لا ماكرو كنديرو اجوتي ارتيكل. الا هنا بغينا نديرو مثلا شي راكورسي كنديرو اون ديسكريبسيون فهاد بيان سور فهاد الكلاسور هنايا انغوجيستري لا ماكرو دون كنديرو سو كلاسور كنديرو اوكي. اون فوا كنديرو اوكي كنمشيو كنسيليكسيونيو لا سيلول ديال ديزينياسيون كنديرو ليها كوبي كنمشيو لا فوي كنكليكيو هنايا وكنديرو انسيري اون لين كنمشيو لهنايا ديزينياسيون كنديرو كولي بلوتو كنمشيو كنديرو اجوتي كوبيي كنديرو كولي كولر سبيسيال كنديرو فالور
كنديرو اوكي. من بعد كنمشيو للدوزيام البري يونيتير كوبيي، كنمشيو للبري يونيتير وكنديرو كولاج سبيسيال فالور. من بعد عاودين كنرجعو كونتيتي كوبيي لا فوي كونتيتي كولاج سبيسيال. ما كنديروش لقاش الاغلبيه دابا مع الولف كنديرو كوبيي كولي، ولكن حنا هنايا خصنا نحتفظوا بلا فالور اللي عندنا. كنمشيو للمونطون كنديرو كولور سبيسيال فالور. من بعد كنرجعو لا ماكرو ديالتنا وكنديرو arrêter l'enregistrement. من بعد ما درنا arrêter l'enregistrement كنمشيو اجوتي وكنكليكيو عليها بوطون ضربه وكنديرو افيكتي اون ماكرو. اون فوا كنديرو ليها افيكتي اون ماكرو كنمشيو كنلقاو ديك اجوتي لا ماكرو اللي درنا اللي هي اجوتي ارتيكل، وكنديرو ليها كنسيليكسيونيوها كنديرو اوكي. من بعد كتولي على شكل ان بوطون. دابا غادي نديرو شكل اخر، غنديرو هنايا مثلا امبريمونت بري يونيتير مثلا 750 درهم. لا كونتيتي اللي عندنا 10 اوتوماتيكمون المونطون كيتحسب بوحدو. كنديرو اجوتي باش كنمشيو لا باز دوني ديالتنا غنلقاو بانه تزاد اوتوماتيكمون. نعاودو الطريقه كنمشيو للديزينياسيون بابي البري يونيتير 40 درهم. لا كونتيتي اللي عندنا مثلا 50 اوتوماتيكمون لو مونطون كيتحسب لينا اوتوماتيكمون. كنكليكيو على اجوتي كيتزاد لينا اوتوماتيكمون. كنمشيو للبابي كنلقاوه بانه تزاد. حنا غادي نديرو واحد الحاجه واحده اخرى غادي نزيدوها لا ماكرو ديالتنا اللي هي غادي انه فاش نديرو اجوتي غادي تمسح لينا هاد لي سيلول وغادي تخلي لينا الكورسور في بابي. كنرجعو نديرو ديك القضيه اللي كنا درنا في الاول تاع الفيغوياج. كنديرو لا بروتيكسيون د سيلول، ولكن غنخلي واحد من بعد اولا نديرو نيت دابا اوكي. باش هنا فاش كنكونوا في شاك سيلول كندوزو لا سيلول الاخرى. غادي نمسح هادو وهادي غادي نخليوها. دونك غادي نكتب مثلا ان اوتر ارتيكل. غادي نديرو سكانير بري يونيتير 2000 درهم. لا كونتيتي 5 اوتوماتيكمون كيتحسب لينا لو مونطون. دونك غادي نمشيو لافيشاج ماكرو اونغوجيستري اون ماكرو. كنديرو ميز اجور اجو اوكي. كنكليكيو على كنمشيو لا باز دو دوني كنزيدو لا لين كنسيليكسيونيو لا لين اللي عندنا لا بروميير لين انسيرسيون لين اون هو دو طابلو. كنجيو لهنايا نوتر فوي كوبيي فوي كولاج سبيسيال فالور. لا فوي ديالتنا كوبيي كولاج سبيسيال بري يونيتير valeur ok. Troisième montant copier feuille collage spécial valeur et en dernier lieu maintenant le montant copier montant collage spécial valeur ok. وكيرجع لينا الفورميلا ديالنا وكنمسحوا هاد لي سيلول وكنحطوا السيلول هنايا الكورسور هنايا وكنديروا اغي ديال لونغوجيسترومون. باش نشوفوا هاد الشيء واش خدم لينا غنديروه لي اس سي واحد اخر
غادي نديرو ان اوتر ارتيكل نقدروا نديرو bureau le prix unitaire 4500 dirhams la quantité اللي عندنا 15 اوتوماتيكمون كيتحسب لنا لو مونطون كنديرو هنايا نسيت ما درت انه افيكتيت لا ماكرو affecter une macro كنديرو mise à jour macro ok هادي une petite bêtise اللي درتها عاد دابا كنفيرويي لا feuille une fois كندير ajouter voilà كنمشيو لا première feuille كنلقاو toutes les données مشاو لبلاصتهم en même temps الفورمولا ديالي اخوا انا غنديرو شي un autre exemple désignation serveur 35 000 dirhams la quantité 5 automatiquement le montant qui est à raso كنديرو ajouter voilà كي يعمر لينا لا باز دوني ديالنا دونك هنايا هاد لي ماكرو اللي خدمنا عليهم هما خدامين في هاد الفورمولا دابا غادي نرجعوا كيف ما قلت لكم قبيله باش انه نشوفوا لي فونكسيون مين ماكس اي موين دونك هنايا عندنا دونك لي مونطون اللي عندنا كاينه في هاد لا كولون هادي في هاد لا باز دو دوني دونك غادي نجيو لهنايا غنديرو ايت ايغال مين وغادي نمشيو الفوق ديال المونطون غادي يبان لينا هاد الكورسور كيتبدل لسهم وكنديروا ليه سيليكسيوني وكنديروا كنسدو لا فونكسيون كتعطينا لو بلو با مونطون اللي عندنا لا ميم شوز اللي بغينا نديرو على قبل المونطون ماكس كنديرو ايت ايغال لا فونكسيون ماكس وكنمشيو كنديرو نفس الشيء كنسيليكسيونيو لي مونطون اللي عندنا كنديرو كنسدو القوس كتعطينا المونطون اكبر مونطون اللي عندنا بوغ لا موين سي لا ميم شوز نيت موين كنسيليكسيونيو في لا باز دوني ديالتنا لا كولون اللي فيها لي مونطون كنديرو اونطري اي با فوالا دونك حاجه واحده اخرى اللي غادي يمكن لنا نزيدو هنايا هو انه كنحاولوا هنا بوغ لي بري يونيتير كنمشيو لاكوي كنديرو اوتر فورما هنايا ماد سي لا ميم شوز هنايا في مونطون كنديرو اوتر فورما دو كونتابيليتي باغ كونطر هنايا مونيتير ماد اي اوكي هنايا لا ميم شوز عندنا لي تخوا هادو لي تخوا فورمول فيهم كو دي مونطون كنحددو كنديرو فورمات سيلول مونيتير هنايا كنديرو ماد اوكي اي با فوالا عندنا توت لي فورمولار لي خدمنا بهم توت لي فونكسيون اللي قلنا اللي هي لا فونكسيون مين لا فونكسيون ماكس لا فونكسيون موين لا فونكسيون ملتيبليكاسيون اي اون ميم طون هنايا كيفاش يمكننا نعمرو ان فورمول نعمرو اون باز دو دوني فيا ان فورمولار اللي كنخدموه اللي كنديروه في اون اوتر فوي وكنديروه بلي ماكرو